صباح الخير عليكم يا اغلى واحلى متابعين، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم هذا الفيديو من الفطور. مغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، خدنا العرب، الدول العربية والاسلامية جمعاء. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا البنات، بديت معكم مع الفطور. هنايا قليت البيض وحطيت الزبدة وال confiture وال parisienne جبتو من المخبزه. ايوا براد ديال اتاي، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. ايوا شاركنا معكم النهار ديالنا كيف داز، واش غنشارك معكم غديوه بسيطة واقتصادية، ونتمنى يعجبكم la vidéo وما تبخلوش على اختكم ب les likes. هادشي كنقول لكم ديروا لي les likes المشاهدين، راكم عزاز وغاليين، وديروا لي les likes وخليو لي التعاليق ديالكم الزوينة. وكاع اللي دخلت عندي كنقول لها مرحبا بك اختي، والسلاف مرحبا، واللي قريبه عندي تنقول لها اختي الدار دارك، والله يحفظكم ليا ويخليكم ليا تاج فوق الراس. هنا من بعد ما فطرت وساليت نط باش ندير هنايا، زربت لكم الفيديو لحقاش كان طويل. صافي هنايا درت عديسه وزعلوك اقتصادي وساهل وكيجي بنين في نفس الوقت. هنايا عندي واحد الكمية ديال العدس درتها مع بصيله مطيشه، شحرت المهم العدس نقيته وبدا غسلته ودرته في الماء طايب رقدته. صافي تما راني درت العطريه، كلشي كيعرف يطيب العدس. المهم عطريه، شوية السكنجبير، شوية الابزار، شوية الخرقوم، ايوا قزبور، تومة. صافي وشحرت البصيله والمطيشه والربيع، عاد درت العدس ودرت ورويته بماء سخون. صافي ومليحه وشوية الحامض. صافي سديت عليه كيطيب. هنايا دزت باش نشوي، كنشوي هنا الفلفله والدنجال باش ندير الزعلوك كيجي بنين. صافي وهنايا الماكينة حتى هي خدمت، عندي تصبين ضروري خاصني نصبن هادشي نحيدو عليا. تقريبا عندي شي جوج دورات ولا ثلاثة ما عرفتش، المهم عندي الصابون كثير. صافي قلت نحيدو عليا شاقيه. النهار ديالنا كيف كيدوز، اللي بانت لينا خاصنا نحيدوها والسلام. صافي هنايا كندير الحوايج الماكينة باش ندير هاد الدور نخدمها ونمشي نكمل الشقة ديالي. ايوا كما كتشوفوا هنايا درت هادوك الحوايج. صافي وغندير ليهم التيد. صافي وغادي نخدم الماكينة وغنمشي نكمل الشقة ديالي. ايوا انا كما كتشوفوا هنا كنخوي التيد غير من تما تخوى ليا على برا باش نديرو من الفوق. صافي قلت نجرب هاد الطريقة هادي، كلشي كنشوفهم كيديروا التيد مع الحوايج. صافي انا ندير ساعة صدقت زوينة. صافي هنايا ها هي الماكينة درتها، انا غنخدمها ندير لها نص ساعة. صافي ونخليها الدور وندوز نكمل الشغل ديالي. ايوا كي دايرين المشاهدين، كي دايرين مع الصهد، وحنا عندنا الحرارة تبارك الله وصلى على النبي. ايوا هذا الشيء اللي كاين، اللي جات من عند الله مرحبا بها. صافي انا خليت الماكينة كدور كما كتشوفوا. ها نتوما المشاهدين العزاز، عزاز وغاليين. صافي هنايا ها هي تدور الماكينة الحوايج. ايوا صافي هنا باش غادي ندوز نكمل الشغل الاخر اللي غادي ندير. صافي هنايا ها هو التيد، نوريكم التيد انا تنصبن باريل. صافي هنايا داك الدنجال اللي شوية درتو في ميكا هو وفلفله دغيا عرفتي كيتسخ بسهولة. ها نتوما تشوفوا الجلدة ديالها دغيا كطير، كتجيني الطريقة كيجي الزعلوك ديالها بنين احسن من داك اللي تقطعوه بالجلده ديالو ما كيجيش زوين. صافي هنايا راني شاده التليفون بواحد اليد وواحد اليد كنوريكم كيفاش. صافي غادي نولي نحط التليفون وغادي نمشي نكمل نحيد له القشرة ديالو. ما كنغسلو ما والو، غير تندهن يديا وكنمسحو هكا باش كتبقى فيه ديك البنه ديال الشوا كيجي زوين. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين العزاز، هادشي اللي كاين. ايوا هنايا كما كتشوفوا قطعت واحد الحبة ديال المطيشه في هذيك الكسرونه. صافي وغادي ندير هاد الدنجال بعد ما حيدت له القشرة هو والفلفله. وصافي حليته باش نشوف ياك ما فيه شي حاجة ولا. انا عندي شكوك انني خاصني نشوف الدنجال ياك ما فيها شي حاجة من الداخل. صافي هنايا ها نتوما كما كتشوفوا، ها نتوما نقيتو حتى الفلفله حتى هي وكنقطعها بحال هكا بهذا الشكل هكا طولي غير بيديا، كتجي ساهله زعلوك ساهل ماهل وفي نفس الوقت كيجي بنين. صافي هنايا كنقطع الفلفله هكا. صافي كنزيد عليها داك الدنجال، كندير لها العطريه كاملة، شوية سكنجبير، شوية تحميره، شوية الابزار، وشوية ديال الكمون. ومن طبيعة الحال شوية د الملحة وشوية الزيت والحامض والمليحه وقزبر ومعدنوس مقطعين عندي. ايوا هذا هو الزعلوك. صافي كندير فيه كاس ديال الماء، كنشحرو، عاد كندير فيه داك الكاس ديال الماء وكنسد عليه، صافي كنخليه يطيب. ايوا هادشي اللي كاين. هنا راه كنقطع هذاك الدنجال، كيجي ساهل، شتو ساهل. ملي كطيبيه ملي كديريه كيطيب في كاس مع الفلفله سميتو دغيا كيذوب. ايوا هذا هو الزعلوك ديالنا البسيط. انا كنشاركو معكم المشاهدين العزاز اي حاجة كانت عندنا. ايوا انا كنتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes والتعاليق وال partage مع الاهل والاحباب. الله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين العزاز. ايوا نتمنى هادشي اللي كندير يعجبكم. ها نتوما المشاهدين كنزيد على داك الزعلوك كنزيد عليه الزيت، صافي غادي ندوز نشعل عليه البوطو وغادي نخليه يطيب على خاطر، على ما طيب ديك العديسه، وصافي كيكون الغدا واجد. هنا ندير ليه مليحة. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين العزاز. قارنا الصهد ولكن واخا هكاك ضروري من شقه. ايوا صافي هنايا غادي ندوز غادي ندير ليه شوية د الكمون حتى هو كيجي فيه بنين كما كتشوفوا. ايوا هذا مكان المشاهدين. هنا راه تندير ليه العطريه، كل حاجة منها شوية، وكلشي عارف يطيب وكلشي. حنا كنشارك معكم انا داكشي اللي كندير في النهار ديالي. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين العزاز، المشاهدات، المشاهدين، اخوتي العرب وخوتي المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، كي دايرين مع الصهد ومع العطلة. ايوا نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير ومرتاح في حياته، وهادشي اللي بغينا. صافي انا غادي نشعل على الزعلوك كيطيب وصافي. كان هذا هو، هذه هي الغديوه اليوم ديالنا البسيطة. بغينا نديرو معاه الحوت، ولكن هنايا الحوت ما كاينش، السردين المرسى ما عرفتش، الحوت ولا قليل السردين، وما داك الاخر الحوت الحر ما تقديش توصلي، غالي غالي. حنا اللي كان تبارك الله عندنا الحوت غير مشتت، كان عندنا السردين شكون بغاة كندير غير 3 دراهم، ولينا اشتاقينا وما لقيناه حق الله العظيم. وكانوا الكراسي دايزين كيدوزو من حدا الدار، ودابا وتقولش تبقي واش يا ربي السلامة تلقى الحوت. ما عرفت شنو هذا الشيء وقع لينا، الله يستر. اي والله يحد الباس، الله يقوي الخير، الله يعمر ربي يشوف من حال جميع المسلمين والعباد الصالحين يا ربي. ايوا هنايا ها هو حيت هذيك التصبينه الاولى، صافي غادي ندير الثانية، ها هي درتها كدور. ايوا ايدي هنا ويدي هنا باش نسالي الشغل دغيا. صافي هنايا هو بعد ما غسلت الماعن ومسحت هذاك ال potager، صافي درت هذوك الماعن عفوا درت هذاك التصبين في الشبكة باش نطلعو للسطح حتى تصب ليا التصبينه الاخرى عاد نطلع للسطح. هنا كنوريكم الزعلوك هنا من بعد ما طاب كيجي شهوة منه، ونتمنى تجربوه كيجي واعر وبنين. ايوا هنايا طلعت للسطح نشرت الحويجات، واخا كاينه الشمس تنقبت، صافي طلعت للسطح. ها نتوما السطح مشمش، ها نتوما التصبين، شفتوا السطح قداش تبارك الله. شوفوا هذوك اللي كيديروا فيهم هنا في الصحراء الماء حنا راه ضروري تيقطعوا علينا الماء. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين العزاز. ايوا هذا الزعلوك، هذا العديسه فاش طابت. ايوا نتمنى يعجبكم la vidéo. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.